بما انك متابع جيد للدوري السعودي، هذا المقطع لازم يوصل للعالم. بتقول لي ليش بيوصل للعالم؟ عشان نوريهم جودة اللاعبين اللي صارت في الدوري السعودي، مو فقط اسماء، مو فقط مال. لاعب نادي ضمك الحالي ولاعب الاهلي السابق سجل هدف تاريخي على حارس ريال مدريد. شايفين حارس ريال مدريد ده، وانه كان جزء كبير في انه الريال يحقق الابطال هذا الموسم، وعقد مهاجمين كبار ومدري ايه. سجل عليه هدف للتاريخ، يمكن يكون الافضل لليورو هذه السنه. جودة اللاعبين اللي صارت في الدوري السعودي عالية جدا في كل الأندية. عشان تعرف جمال الهدف اللي أنا ماني قادر أحط لكم إياه، خايف من الحقوق أو خايف إنه يحذف المقطع، شوفوا ردة فعل فقط اللاعب اللي كان جنب ستانشيو، أو هذا اللاعب اللي سجل الهدف. شوف ردة فعله كيف كانت. أوضح لك أكثر جمال الهدف. شوف هذا ستانشيو، هذا اللي سدد الكورة، سدد الكورة من هنا تقريبا. شوف الكورة فين، في سقف المرمى. وعشان ما تفوت اليورو والكوبا واي مباراه في العالم بافضل جوده وافضل سعر، مالك الا فيرست تي في. الرابط في البايو، جوده خياليه. مو بس مباريات، حتى افلام ومسلسلات تنزل كل حلقه بتوقيتها تماما. الرابط في البايو. انجوي. اللي قاعد يحصل في كل يوم عن يوم هو اسكات فقط للناس المشككين لدوري روشن وانه هو دوري ضعيف. تفرجوا على جودة اللاعبين اللي يمتلكها الدوري، سواء في الأندية التوب اللي هي من الصندوق أو حتى الأندية العادية. عندكم القادسية داخل بقوة، ضمك برضو يمتلك لاعبين عالميين أو كويسين، عندكم برضو الاتفاق وإلى آخره. الدوري قوي.